ناس الحقيبة. نعم. ناس الحقيبة ده طبعا عندهم مناظر عجيبة شديدة. نعم. يقول القصيدة وقتي. ويلحنها طوالي. ايوه، يلحنوها طوالي في نفس الوقت. اي. يعني عندهم الربيع، الربيع ده بالمناسبة من ناس مع الناس اللي بيشيلوا معانا السرور وسيد عبد العزيز والجماعة ديل واولاد المورد. ربيع ده داير يتزوج، والجماعة قعدوا كده ومرقوا له البرش ذاك وخطوا الحك كده قدام، والبنات قعدت كده وقاعد وسط البنات كده قاعدة جميلة. قالوا يا جماعة اللي دايرين قطع اخضر، قطع اخضر بس في فوق ربيع ده. في ربيع ده. والله صعب كيف مرة. واحد قال لهم انا علي اللحن تك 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 كده، يعني بدوق اللحن ده كده، وعلي الكوبليه الاول، البيت الاول ده بقول انا وبزح، انت تيجي تقول بيتك بس تفتل بس كده. اي. كويس. جا طوالي قال يا ربيع في روض الزهور عيش منعم طول الدهور، بس كده. ده البيت. ده زحها طوالي هيا المحجبة ضرب الكجور يا المعمعم عفة وسرور عيش منعم زحها طوالي كاس غرامك في الناس يدور عم بزود لا يفوتني دور. واصل واصل. دي لقطة. اللقطة الثانية والضرادي شاف لي بنات ماشات دايرات لي قبة، والضرادي قال جنية ما يحن والضمير مخروط والردف والحلل ما بين النفي والثبوت، زارنا المقام الفضل هو مزبوط عليه تلامسني عليه تني التابوت. يا ليت البتلامس فيه ده، يا ريت انا كان التابوت. ايوه التابوت هذا. مرحب. بعدين تمام. يا عمر البيت اللي يجبل وين. كويس جار جار. عندهم الحفلة شغالة، بعدين في جوا بترقص واخوها ماسك عكازه برا، قال والله يدخل هنا جوا ياخذ شبال، والله اللي تبع عكازي ده. والضرة داير ياخذ شبال من البيت دي. البيت جميلة وسمحه ورقاصه وكل شيء، لكن داير ياخذ منها شبال. واخوهم هدي. واخوه ده واقف برا، اخوه ده واقف برا. والضرة دي مشى قريب لها كده، قال الكتوف واقعه والعيون يا ناس ميتي الناقعه والبجن قاعد حار والسنون فاقعه النشيش شبالي ورده بفاقعه.